قل للإله ناصرا وأنكر المناكرا وكن مع الحق الذي يرضاه منك دائرا ولا تعد نافعا سواءه أو ضائرا واسلك سبيل المصطفى ومت عليه سائرا وكل قوم أحدثوا في أمره مهاجرا قد موهوا بشبه واعتذروا معاذرا وزعموا مزاعما وسودوا دباتر واحتانكوا أهل الفلا واحتانكوا الحواضرا وأورثت أكابر بدعتها أصاغرا وإن دعا مجادل في أمرهم إلى مرا فلا تماري فيهم إلا ميراء ظاهراً.